المنتخب الوطني اليوم؟ المدرب قصدك؟ المدرب اكيد. الجميع يعني مجتمع على انه المدرب المحلي في هذه الفترة افضل لقصر الفترة، ليس انتقاصا من المدرب الاجنبي. ليس انتقاصا، لكن صراحة تدخلات ممكن بعض ما يريد المحلي لان التدخلات موجودة، والتدخلات ذكرت لاكثر من مرة مع المدرب. لا، او شوف، تبقى على شخصية المدرب سواء محلي او اجنبي. اكو مدربين كثيرين دربوا المنتخب الوطني ما سمحوا لاحد يتدخل، وكذلك مدربين محليين، بس انا اقول هذه الفترة لانه من نجيب المدرب الخارج العراق، المدرب نسميه اجنبي، انه يحتاج لوقت، يعني هذا الوقت انا اعتقد ما يسعفه. الان انت تحتاج مدرب مباشرة يدخل مع الفريق، يختار لاعبين، عنده معرفة باللاعبين، نوعية اللاعبين، يعني طريقه اللعب، اسلوب، يعني مباشرة يدخل. اما انت الان تجيب مدرب اول ما راح يوقع باخطاء، انا اعتقد اخطاء اختيارات، راح يدخلون بعمل نجيب فلان ودي فلان، فلهذا السبب اقول المدرب المحلي افضل من المدرب الاجنبي، لكنه بالمستقبل انا مع المدرب الاجنبي ذات المستوى العالي. انا اعرف السيد راضي الشنشي من الشجعان الذي رفضوا تدخل احد بعملهم، وفي الاولمبياد خير مثال. انا كملت المهمه، من حسيت اكو تدخل سحبت نفسي بكل هدوء وبدون مشاكل، وانا عقدي كان ينتهي لحد الشهر الثامن، لكن انا طبعا ما اخلق مشاكل صراحة، حتى لو اضحي في امور معينة سواء ماليه او غيرها او مكان بعملك صراحة؟ اي طبعا اكو تدخل، مو انا اقول اكو موجودين، يعني اكيد اكو اشخاص موجودين كانوا يشاهدون تدخل. لو عرض عليك المنتخب الوطني توافق الان؟ ما عندي مشكلة، هذا واجب وشرف لكل مدرب محلي. شكرا جزيلا.